بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. ازيكم عاملين ايه؟ طبعا ما عدتش انزل فيديوهات لان الفيديوهات عندي خلاص ما عادش لها لازمه، يعني ان انا انزلها وكده. بس انا بنزل الشورتز الحمد لله والشكر لله. بيعوضني عن ان انا انزل فيديوهات بصراحه، يعني ان انا تعبانه الفتره دي، فالحمد لله والشكر لله. هنعمل بقى ايه؟ هنعمل الترند اللي طالع. تعالي بقى احكي لك. وانا الاول جربت كوبايه قبل كده، قبل ما اعمل ده معاكم حطيت 3 معالق سمنه حلوين كده، واحط كوبايتين سميد البسبوسه، معلوش حاجه خالص ولا ذره ملح حطيتها عليه ساعتها. واسفه عشان صوتي التعبان يا جماعه. في ناس بتقول، في واحده مع احترامي لكل اصحاب القنوات بتقول الله يسامحهم، وقعدت ساعه الا ربع اقلب فيه، انا الكلام ده كله انا مش عارفه هي جابته منين. وتقريبا هي عاملاه بميه بارده، هو ما يتعملش غير بميه مغليه، فعشان كده الله اعلم بيها. بس انا استغربت لما عملته وطلع ما شاء الله الله اكبر. انا حطيت له كوبايه حليب اللي هو اللبن طبعا، وحطيت له كوبايه ميه مغليه، كل حاجه مغليه وسخنه شايفين. هتقلبي 5 دقايق لحد ما يتشرب كل كميه السوائل اللي فيه ده. ومقدار البسبوسه زي مقدار الميه اللي انت تعملي بيها. بصي كتل ازاي، بصي كتل معاكي ازاي. هتقلبيه كده لحد ما يتبخر ويشرب الميه واللبن. معلش اسفه والله. بعد كده يا حبيبه قلبي انا ما كملش معايا، اقسم بالله ما كمل معايا 10 دقايق. اللي بتقول قعدت ساعه الا ربع اقلب وباظ مني وما باظ مني، لا هو ما باظ، هو كتل اهو. عايزه تريحي نفسك هتاخديه زي ما هو كده وهتحطيه في الكبه وتضربيه ضربه هيفرول معاك ويبقى قشطه. انا والله ما ضربته في الكبه، انا غطيته وسبته لما يبرد بس اهو كده اتشرب الحليب واللبن. مش عايزه تعمليه بميه، هو انا عملته بميه اول مره وطلع تحفه. انا بعمله كده على الطريقه المغربيه، المغاربه حبايبنا بيسووه كده. يعني واحده مغربيه قالت لي انا بسويه كده بالحليب والميه، فانا حبيت اشوف موضوع الحليب والميه. بس هو كده خلاص اهو اتبخر كل السوائل اللي فيه. كوبايه صينيه البسبوسه على قد كوبايه الميه المغليه دي، هي دي. وطبعا نار هاديه كده، وهغطيه وهسيبه لما يبرد بس. سبته بقى لما برد تماما. بصوا لما برد تماما هتعمليه كده بالمعلقه هيفرول معاكي، والله العظيم طعمه تحفه اقسم بالله. لو طلع وحش لكنت قلت لكم انا ولا بحب الكذب ولا بحب الحوارات. انا لقيته اسهل من اللي احنا كنا بنعمله زمان بجد. ولو طعمه وحش هقول لك طعمه وحش ما تعملوهوش. فانا عملته ولادي عجبهم وما شاء الله. عايزه تعمليه بحليب عشان تحطي عليه تعمليه بميه بس اعمليه انه جميل جدا برضه. بس انا حبيت اجرب ابو حليب ده زي المغاربه ما بيسووه كده، كان جميل جدا ما شاء الله. بص كوبايتين رمى يجي كيلو. الكيلو بكام؟ ب100 جنيه. انا ابني جايب علبه اللي هي بتاع الكشري دي كسكسي جاهز ب25 جنيه 3 معالق فيها. شوفي انت بقى لما تجيبي نص كيلو دي سميط ب20 جنيه، هتوكلي بيتك وولادك كله هيفين. دول كوبايتين مش نص كيلو على فكره، لان انا خدت كوبايه من النص كيلو جربته الاول قبل ما اصوره واوريه لكم. انا جربته والفيديو عندكم اهو، ويا رب يعجبكم. والله العظيم طلع تحفه يا جماعه بجد. وزي ما قلت لك عايزه تريحي نفسك وخايفه من موضوع التكتلات، خدي ضربه في الكبه بس. هتسيبيه زي ما انا بسيبه يبرد كده وتقلبيه بالمعلقه هيبقى زي الفل. حبايبي كلكم على راسي، اخواتي وحبايبي. انا بنزل فيديوهات كده وخلاص عشان بنتي وولادي وولاد اخواتي واللي بيحب يتفرج على ام احمد. انا ما عنديش حد بيتفرج لي على الفيديوهات على فكره، القناه اصلا وقعت خالص والحمد لله. بص قدامكم اهو ما شاء الله زي الفل. عايزه تعمليه حادق اعمليه حادق برضه وتحطي عليه شوربه باللي يريحكم. ما شاء الله.